أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لام دو زير با لم وازبر با لم با الزبرا أر سين زبر سا وأرسا لام زبر لا وأرسل تضليل وأرسل وازبر با الزبرا أر وأر سين زبسا وأرسا لام زبلا وأرسل تضليل وأرسل عين زبرا لم زبريا لي علي هزير ميمهم عليهم عين زبرا لم زبريا لي علي هزير ميمهم عليهم طين زبرياتي را دو زبر ألف رن تيرن طين زبرياتي را دو زبر ألف رن تيرن الزبرا با زبر الله با آبا با زيريا بي آبابي لام زبر لا آبابيلا الزبرا با زبر ألف با آبا با زيريا بي أبابي لام زبلا أبابيلا تضليل وارسل عليهم طيرا أبابيلا आज पर रुकेंगे तो पढ़ेंगे तضليل وارسل عليهم طيرا أبابيلا